السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غنكملوا على لا سويت ديال لي فيديو اللي درنا في الدوم. دونك تو سامبلومون في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على جو بونس جوج ديال لي ميثود. دونك غنهضر على تشايلد شيلدرن و تشايلد نوتس. دونك غنهضر عليهم ونحاولوا اننا نديطايهم، واخا نبقاو نستعملو ديما في الحياة اليومية ديالنا وبيان في البروغراماسيون ديالنا. دونك تو سامبلومون دونك هذا هو الفيشي اندكس. دونك غنمشي لهنا مثلا غندير واحد ديف، مثلا ديف اللي الاي دي ديالها ماي ديف. اوكي، وسط الديف هادي غندير مثلا واحد الايميج فور اكزامبل، ايميج عندها السورس ديالها http://placeholder.it/ مثلا 100، وندير له هنا الاي فور اكزامبل، ونجي نسد هكا. غنجي ندير مثلا واحد البي او بيان باراغراف، غنشوف شي باراغراف مثلا غنقول له hello channel the pronet for example، وندير ياسين نجم. دونك مزيان غنجي ندير مثلا واحد مثلا نجي قبل هنا ندير واحد h1 for example، ونقول ليه مثلا title for example title دو بوان جافا سكريبت. اوكي، دونك الا جيت درت ريلود فوالا عافيش ليا ليماج ديالي، وعافيش ليا التايتل ديالي اللي هو جافا سكريبت، وعافيش ليا هاد الباراغراف ديالي. دونك ذاتس اوكي. دونك دابا نجي عندي h1 اللي هو هاد ليليمون، وعندي الايميج وعندي البي. دونك انا بغيت وسط هاد ديف بغيت نعرف لو نومبر ديال لي زيليمون اللي عندي، يعني شحال عندي من اليمون 1 2 3. يعني كيف ما كتلاحظوا عندي 3 ديال لي زيليمون، يعني كيف ما كتلاحظوا 1 و 2 و 3 بغيت انا نرجعهم. دونك تو سامبلومون نقول لي مثلا var my element equal document point get element by id اللي هو my div je pense my div donc m فوالا. وغنجي نقول له هنايا console ou bien نقول له console dot log، ونقول لي افيشي ليا my element point what. الا قلت له لانت هنا ديريكتومون ما يافيشاش ليا. دونك انا خصني نعرف شنو، خصني نعرف التشايلد اللي عندي، لو نومبر ديال لي زيليمون اللي عندي. دونك عندي واحد لا ميثود اللي هي بري ديفيني سميتها child element count. دونك child element فوالا كاونت. دونك هادي غترجع ليا لو نومبر ديال لي زيليمون اللي عندي فين في وسط هذيك ليليمون. دونك الا جيت درت ريلود لاحظوا معايا غيقول لي عندك 3 شنو هما الباراغراف الايميج جافا سكريبت او بيان باردون الاتش 1. دونك كيف ما كتلاحظوا مزيان. دونك نجي دابا انا بغيت هذا هو لو نومبر ديال لي زيليمون. كاينه لا ميثود الاولى هي الطريقه هذه، مي انا بغيت نافيشي لي زيليمون اللي عندي. دونك هذا هو الكاونت لو نومبر ديال لي زيليمون، مي انا بغيت نافيشي لي زيليمون اللي عندي. دونك هنا في غتجينا واحد لا ميثود اللي سميتها children. سو غنقول ليه children فوالا children.length. دونك عندها نفس لو رول ديال child element count children.length. دونك الا جيت درت ريلود لاحظوا معايا قال لي 3. دونك عندي 3 ديال لي زيليمون، ليليمون h1 ايميج باراغراف. اوكي مزيان. انا دابا مادام عندي هاد الكوليكسيون تشيلدرن سي اون كوليكسيون، دونك نقدر نافيشي الكونتوني اللي فيها. دونك نجي نقول له مثلا هنا الكونتوني، نقول له افيشي ليا الكونتوني اللي فيها. دونك نقول له مثلا اعطيني ديريكتومون تشيلدرن. دونك الا قلت له تشيلدرن غيعطيني لي زيليمون اللي فيها. لاحظوا معايا عندي h1 عندي ايميج وعندي الباراغراف. دونك نقدر انني مثلا بغيت نافيشي، دونك دابا يمكن لي انني نجي نقول ليه 2.0 اللي هي التايتل، ونقول ليه يعطيني الانر HTML. الانر HTML ديال من ديال ليليمون الاول اللي هو h1. دونك اش غيافيشي ليا؟ غيافيشي ليا هل بيان تايتل جافا سكريبت. اما الا قلت له مثلا بغيت السورس ديالو، مثلا بغيت السورس ديالو، دونك ما يعطينيش انديفايند. علاش؟ حيت السورس ماشي هذا ماشي ايماج. دونك نقدر انا في هذه القضيه هذه ندير له مثلا var اي باش هكا نرجعوا نبقاو نتذكروا اي حاجه. اي انفيريور او وات my element dot children dot length. اوكي ولا شنو child element count نفس الخدمه
اي بلاس بلاس. دونك هنا وغنجي ندير كونديسيون غنقول لي اف وات. انا مثلا بغيت نافيشي تكست كونتنت، بغيت نافيشي كلاس نيم، وبغيت نافيشي الاي دي. ولكن قبل ما ندير هاد القضيه هذه نجي مثلا انا نقول ليه console dot log ونقول ليه my element ونقول ليه dot children ونقول له دو زيرو افيشي ليا tag name، يعني السميه ديال التاغ. دونك شنو غافيشي ليا في الاولى ال h1. دونك الا درت له هكا غيولي ليا h1. اما الا درت له ديال 2 او بيان ديال 1 اللي هي الايميج، دونك الا درت له ريلود غيقول ليا هذه باردون. الا قلت له ريلود لاحظ معايا قال لي ايميج، دونك لاحظ معايا اي ام جي. دونك تو سامبلومون غنجي ندير كونديسيون اف كونديشن. شنو غنقول ليه؟ دونك ديما انا كنبغي نديكلاري لي فاريابل جلوبال الفوق باش ما نبقاش عاوتاني كل مره نديكلاري، ونقول له كونديسيون اف وات اف ماي element دوت باش ما يعطينيش هذيك undefined. دونك دوت children اوكي دو اي بوان باردون بوان وات بوان تاغ نيم. يعني التاغ نيم ديالو اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا شنو؟ اي ام جي. فوالا الا كان التاغ ديالو كيساوي لي ام جي، ها شنو غتافيشي ليا؟ غدير ليا كونسول دوت مثلا دوت لوغ. فوالا غتافيشي ليا مثلا هذاك التاغ نيم. دونك نقول ليه ماي element دوت او بيان دو اي بوان تاغ نيم. فوالا تاغ نيم. فوالا تاغ نيم. اوكي دونك مزيان باردون children كيف ما ديما دو اي. فوالا دونك مع الزربه زربت فيها سي با غاف. دونك هكا مزيان. دونك غنجي نقول ليه بلاس وات، غنقول ليه رجع ليا للسطر واش غتافيشي ليا. دونك ها هو افيشي ليا هاد القضيه. غنقول له عاوتاني دير ليا كونسول دات لوغ افيشي ليا وات ماي element بوان children دو اي. فوالا بوان انا بغيتك تافيشي ليا السورس ديال داك ليماج. مزيان مثلا بغيتك اسيدي ها انت افيشي ليا السورس، غنمشي وغنقول ليه هاد ليماج هادي نعطيها ال تي l'alternative ونقول ليه my image. فوالا فور اكزامبل. دونك غنمشي للجافا سكريبت وغنقول ليه هنايا في العوض سورس غنقول ليه بوان ال تي او بيان alternative. دونك مزيان. دونك نقدروا نخدموا الطريقه، نقدروا نخدموا بشنو؟ انا بغيت دابا الالت. دونك هنا نقدر نقول ليه get attribute. دونك نرجعوا للدروس اللي فاتوا نقول ليه هنا يعطيني الاي ال تي، نقدر نخدم بهاد get attribute. نجي عاوتاني هنا شنو باقي عندي اخر؟ تايتل ما انا ما مديفينيش. دونك غنقول ليه تايتل ديالي غنجي غنقول ليه هنا تايتل. فوالا image about me for example. دونك مزيان. دونك دابا غنمشي للمين جي اس. لاحظوا معايا واش افيشي ليا كاع هادشي اللي عندي هنا. الز فلوكا الا ما كانتش هذه ايماج عاد ديك الساعه يمكن لك انك تافيشي ليا داكشي اللي عندها. تخيلوا معايا مثلا انا هاد البي عطيها كلاس سميه ديال لا كلاس مثلا، ولا ناجوتي ليها كلاس باش هادشي نتعلموا نيت تراجعوا داكشي اللي درنا اللي فاتت. دونك هنا تجي تقول له ماي element. فوالا شنو عندنا جوج ديال دونك ماي element بوان children باردون children اوكي دو اي. دونك دابا ما غتكونش ليا كتساوي ليا ايميجي. دونك الا ما كانش دونك غيدخل يشوف ليا داكشي الاخر. دونك children غنقولوا شنو هنايا؟ دونك هنا بوان تاغ نيم. اوكي غنقول له هنايا شنو بغا افيشي كلاس. دونك انا مادام تقدر تكون عندي تقدر ما تكونش عندي. دونك ناجوتي لي كلاس. دونك نقول ليه اد او بيان سيت ونقول ليه مثلا كلاس ليست بوان اد اجوتي ليا واحد لا كلاس او بيان سميتها ديزاين فور اكزامبل. فوالا دونك انا اجوتيت. نقدر نقول ليه عاوتاني ماي element بوان children فوالا دو اي. ونقدر نقول ليه هنايا في العوض ما نقول ليه مثلا سيت اتريبيوت. شنو هو هاد الاتريبيوت ديالو؟ هو اي دي. شنو غنعطيه؟ مثلا ماي اي دي. فوالا اي دي وندير جي اس ونجي هنا وندير جي اس يعني جات من جافا سكريبت. كاينين بزاف د الحوايج تقدر انك تعطي تكست كونتنت. دونك انا نجي مثلا هنا في هاد الباراغراف هادي نقدر نكونكاتيني واحد تكست كونتنت. دونك نقدر نقول ليه ماي element بوان children فوالا
children دو اي بوان. دونك انا بغيت نافيكتي ليها تكست كونتنت، دونك نقول لها تكست كونتنت بلس ايغال، دونك انا غنكونكاتيني، دونك غندير واحد ليسباس ونقول ليه هلو جافا ou bien hello ou bien نقول ليه دوم مثلا document objects model. دونك لاحظوا معايا، دونك هاد لا فونكسيون غدار غتجينيرا اوتوماتيكمون. دونك غنمشي دابا غندير ريلود. لاحظوا معايا ها هو في الاول لقى ليا، دونك بلاتي نجي نقاد شويه هادي، دونك هاد بريك هادي ما عندي ما ندير بها حتى عندي انا كولسول، حيت انا شديت على قضيه انني كان افيشي في الدوكيمون، دونك ماشي مشكل. دونك لاحظوا معايا قال لي ها هي ايميج، افيشي لي شنو اللينك ديالها، افيشي لي التايتل ديالها، وافيشي لي الاخر افيشي لي ايميج اباوت مي. يعني كيف ما كتلاحظوا، ولكن البوكل تدور. دونك كيف ما كتلاحظوا عطاني الاولى شنو قلت له، قلت له انا التاغ نيم كيساوي ام جي، دونك ما غيلقاش، غيدوز الى لقاه هي هذيك، ما لقاش غيدوز. دونك في نظركم علاش ما بغاش يافيشي ليا هاد الشيء؟ دونك مع الاساس انا داير له تشيلدرن دو اي، دونك الاي تقدر تكون 0 1 و 2 3. دونك قلت له هنا غتاجوتي ليه الكلاس ليست ديالو ديزاين جي اس، وغتاجوتي ليه هنا. دونك هادشي هذا ما غيتافيشاش، هذا غيتاجوتا، حيت انا كنقول ليه سيت اتريبيوت تكست كونتنت كلاس ليست. دونك غنمشي هادشي هذا ما غيكونش في الكونسول، غيكون في الاليمون. دونك الا مشيت للديف ديالي غنلقى فريمون مشى لاتش 1 اجوتي ليها ديزاين جي اس، اجوتي لها ماي اي دي جي اس، وهنا مشى ليا لهنا هاد البي هادي، وزاد ليها كونكاتينا مع الدوم، وكونكاتينا حتى هنايا الدوم. دونك كيف ما كتلاحظوا نقدر نلعب بلي زيليمون ديالي، نقدر نافيشي الان ار اش تي ام ال انسي دو سويت. دونك كانت هذه اونتر بارونتيز كيفاش تتعامل مع تشيلدرن، دونك هي كوليكسيون ديال لي زيليمون اللي عندك مزيان. دونك هذه اونتر بارونتيز. دونك قبيله ملي جينا نافيشيو لانت، لاحظوا معايا اش افيشي لي ديال لانت، غنمشي للكونسول غنلقى تري. دونك قلت لكم هاد لا ميثود عندها نفس الخدمه ديال هاد لا ميثود، دونك لا داعي انني نعاودها. دونك كيف ما كتلاحظوا لا داعي انني نعاودها وندير ريلود. دونك 3. دونك انا مثلا كيف ما كتلاحظوا غنجي نقول له مثلا تكست هنا، نقول له مثلا يوتيوب، مثلا شانيل تي اش فور اكزامبل، وغنجي هنا في الاخر غنقول له written باي نجم فور اكزامبل. غنجي ندير ريلود ونشوف تبدلوا. ها هو عندي 1 2 3 4 5. دونك هادو قالت لي 3، علاش؟ حيت كيمشي لي هو غير لي زيليمون هادو سو سون دو كوا، سو سون دي زيليمون، ولكن ما كنلقاهمش اترافير ديال تشيلدرن، كنلقاهم في تشايلد نوتس. لاحظوا معايا غنمشي هنا في العوض في الجافا سكريبت، غنقول له هنا افيشي ليا تشايلد تشيلدرن، ونقول له هنا تشايلد نوتس. دونك هايا ونقول افيشي ليا اللانكس ديالها. دونك غنمشي ندير فوالا رولات. شحال قال لي عندك 3 الاولين اللي هي 1 2 3 اللي هي الاتش الايميج والباراغراف 1 2 3. لاحظوا معايا 7 شنو هما؟ قلنا ها هما لي نوتس، هادي نوتس. دونك 1 2 3 4 5. هاد 5 6 و 7 كي تيحسب حتى ليسباس. لاحظوا معايا شحال عندي من اسباس هنا، 1 ياك، ثاني ثالث الرابع الخامس السادس وعاد 7. ها هو هاد ليسباس هذا. دونك هنا افيشي لي 7 ديال لي زيليمون. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دونك نقدر نتعامل مع تكست نوتس بحال الشكل اللي تعاملتوا مع تشايلد وبيان تشيلدرن. نتلاقى في لا فيديو الجايه. كان معكم ياسين نجم كيف ما ديما، بيس عليكم.